العافية عمو، كيفك، شو أخبارك؟ هلا سؤال بعد إذنك، وين بترعوا الأغنام؟ قصدك البيض ولا السود؟ لا البيض. البيض ترى هنيا، ها هنيا حولنا حوالينا. طيب والسود؟ ترى معهم بنفس يعني كلهم سوا يرعون. قلت لي بنفس المكان. تمام. طيب سؤال ثاني، الأغنام يا ترى وين بيشربوا؟ البيض ولا السود؟ البيض، تفضل البيض. البيض تشرب من الوايت، نجيب الوايت ونكب الماء هنيا طال عمرك تشرب. طيب والسود؟ مع نفس البيض يشربون وندخلهم في الحوش يعني عادي الموضوع. عمو طيب الراس، الراس قد ايه بتبيعوه؟ والله وانا اخوك هذه ارزاق والحمد لله على كل حال، لكن انت تسال عن قيمة الراس من البيض ولا من السود؟ البيض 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 يا عمو البيض. البيض وانا اخوك كنا نبيعها على 700، 750، 700. والسود؟ والسود يا عمو؟ نفس السعر ما يختلف، اللهم الا اللون ولا السعر. اهلا وسهلا، كيفكم اصدقائي؟ شو الاخبار؟ بتمنى تكونوا بخير. جبت لكم اليوم شوية فيديوهات اكيد رح تعجبكم، تعالوا نشوفها. ايوه ايوه بلش يتحول. لا زومبي العادي. تفضلوا تابعوا. قال شو جمع حليب؟ شو جمع حليب؟ بقرة. مرة واحد أكل رغيف كامل. ايه. أو كامل زي. قال مرة واحد بسأل وحدة شو اسمك؟ بتقول له روز، وأنت؟ بيقول لها برغل. برغل قلتي لي. ايه شو عليه؟ برغل.